السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن موضوع شائع جدا منتشر في عالم السبورت نيوتريشن او في التغذيه للرياضيين او التغذيه الرياضيه. هل فعلا اي شخص بيتمرن مطالب ان هو ياخد بروتين باودر، سبلمنتيشن، برانش تشين امينو اسيد والكرياتين والبري ورك اوت، ولا الموضوع اعقد من كده شويه؟ لان الحقيقه الاندستري او صناعه المكملات الغذائيه بقت كبيره وضخمه جدا. السؤال الطبي الحقيقي، هل السبلمنتيشن نيسيسري؟ هل السبلمنتيشن او الزيادات او المكملات دي ليها احتياج فسيولوجي حقيقي للرياضيين، ولا ممكن الرياضي يحقق نفس النتائج من غير سبلمنتيشن بمجرد استراتيجيك نيوتريشن بلان؟ خلينا نبدا من منظور الكلينيكال نيوتريشن. علميا الكلينيكال نيوتريشن او التغذيه هي فيسيولوجيكال سبورت سيستم، وده مفهوم موجود بوضوح في كلينيكال نيوتريشن فريم ورك والهوسبيتال نيوتريشن سبورت سيستم. التغذيه هدفها الاساسي هو توفير الانرجي او توفير الطاقه اللي الجسم محتاجها عشان يعمل اي اكتيفيتي. السبورت او دعم التيشو ريبير او التئام الجروح او التئام التلف حتى لو كان بسيط، ودعم الاميون فانكشن او دعم جهاز المناعه، ودي نفس المبادئ اللي بتنطبق على الاكسرسايز فيسيولوجي. واللي بنشوفه ان مجرد ما الناس بتبدا اكسرسايز او سيستم تمرين بتلجأ على طول للسبلمنتيشن وبتهمل البروبر نيوتريشن بلان او النظام الغذائي المخصص ليهم او المبني على اسس علميه خاصه لجسمهم ولفتره تمرينهم. وده عكس المنطق العلمي. القاعده الاساسيه في السبورت نيوتريشن هو ان الفود هو الفيرست ابروتش، يعني الاكل المتوازن لازم يكون هو الاساس، هو اساس الخطه، والمكملات او السبلمنتيشن بتيجي لما يبقى في عجز او احنا مش قادرين نوفر الاحتياجات من الاكل كطبيعي او من الاكل بشكل منفرد. خلينا نفهم الاول التمرين بيعمل ايه في الجسم. في وقت التمرين بيحصل increased ATP utilization، increased protein turnover، وincrease للجلوكوز utilization. الجسم في الوقت ده بيحتاج انرجي، بروتين، والكترولايتس، لكن معظم الاحتياجات دي ممكن تغطيها بسهوله من بلان نيوتريشن محترمه. وخلينا نقول قاعده اساسيه، ان انت لو بتمارس رياضه او المريض بتاعك بيمارس رياضه بشكل غير احترافي بنسبه 90% مش هيحتاج للمكملات او للسبلمنتيشن دي، لان الهدف بتاعه هو صحه الجسم مش المنافسه الرياضيه. في فرق كبير ما بين الاثنين. خلينا نتكلم عن اشهر سبلمنت موجود وهو البروتين سبلمنت باختلاف انواعه واشكاله. هنا هل البروتين سبلمنت ضروري؟ الاجابه بتعتمد على التوتال دايتري بروتين انتيك، او احنا بندخل قد ايه بروتين في يومنا. في التمرين خصوصا الريزيستنس تريننج بيحصل ماسل بروتين بريك داون، لكن في نفس الوقت التمرين بيحفز الماسل بروتين سينثيسيس او تصنيع البروتين او تصنيع العضلات. النتيجه النهائيه بتعتمد على البروتين افيلابيلتي، او في قد ايه امينو اسيد او بروتين متوفر للعضله علشان ترجع تبني او ترجع تتعافى من التمرين. الابحاث الاخيره ان الاشخاص النشيطين او المرضى النشيطين او اللي هو نقدر نقول عليها مودريتلي او هايلي اكتيف individuals بيحتاجوا من 1.2 ل 1.6 جرام بر كيلو جرام في اليوم. لو الرقم ده قادرين نحققه من اللحمه، البيض، السمك، الفراخ، حتى من البقوليات والحبوب، وهو غالبا مش هنحتاج البروتين سبلمنتيشن. خلينا نقول لو شخص وزنه 70 كيلو احتاجه تقريبا البروتين هيبقى من 80 ل 110 جرام في اليوم. ده ممكن يتحقق بسهوله في 2 بيضه، 150 جرام فراخ، كوبايه زبادي كبيره، وبقوليات. خلينا نقولها قاعده، البروتين باودر هو convenience tool بس مش يعني البروتين باودر أداة في إيدينا نعرف نستخدمها علشان نعوض احتياجاتنا بس مش أساسي نستخدمها. الكرياتين من أكتر المواد المدروسة علميا، ودي من المواد اللي عندها كلينيكال ايفيدنس قليلة. الكرياتين بيعمل على زيادة مخزون فوسفوكرياتين المصل، وده بيساعدك على إعادة تصنيع ATP during الهاي انتنسيتي اكسرسايز. الكرياتين ممكن يحسن السترينث بيرفورمانس، هاي انتنسيتي اكسرسايز كاباسيتي، ماسل ماس اوفر تايم. في ميتا اناليسيس بتقول ان في تحسن ملحوظ في الريزيستنس تريننج بيرفورمانس خصوصا في الباور اثليت والسترينث تريننج. الدراسات طويله المدى بتقول ان الكرياتين على المدى البعيد هو امن وهايلي سيف. نيجي لنقطه الالكترولايت. في وقت التمرين خصوصا في الحر الجسم بيفقد صوديوم وبوتاسيوم وكلورايد. هل كل شخص بيحتاج الكترولايت درينك او سبورت درينك؟ الاجابه لا.
لو التمرين 60 دقيقة أو أقل، يعني ساعة أو أقل، intensity moderate، فالمية غالبا بتبقى كفاية. طب امتى نستخدم الالكترولايز، او انهي حالة او انهي رياضي هيستفيد اكتر باستخدام الانرجي درينك، او مش الانرجي درينك، انهي رياضي هيستفيد اكتر في استخدام الالكترولايز ريبليسمنت او السبورت درينك؟ الانديورنس تريننج، الهيفي اكسرسايز، انديورنس سبورت، هيفي سويتنج، برولونجد اكسرسايز. هنا ممكن نحتاج الالكترولايزمنت علشان نعوض اللي احنا فقدناه في العالم. في بعض الرياضات زي الماراثون والسايكلينج والانديورنس سبورت بيكون في احتياج اعلى للكربوهيدرات في وقت التمرين، لان ممكن المده الطويله دي تعمل جلايكوجين ديبليشن. في التمرين الكربوهيدرات انتيك او الكربوهيدرات رينسنج ده تكنيك ممكن نتكلم عليه في محاضره لوحدها، بيحسن البرفورمانس، بيزود الانديورنس بيرفورمانس، وبيحسن الفاتيج ريزيستنس. في بعض الرياضيين ممكن يبقى عندهم نقص في الحديد وفيتامين د او المغنيسيوم، لكن القاعده الاساسيه هو ان السبلمنتيشن للمايكرو نيوترينز لازم تيجي نتيجه ديفيشنسي، ولا ينصح باتخاذ جرعات عاليه من الفيتامينات من غير دواعي طبيه. في السوق هنلاقي منتجات كتير زي البرانش تشين امينو اسيد، بي سي دبل اي، الفات بيرنرز، تستوستيرون بوسترز، ديتوكس سبلمنتس، لكن معظم المنتجات دي ضعيفه من حيث الايفيدنس او نتائجها، واحيان كتير بتكون ماركتنج استراتيجي. واهم مشكله واهم خطا الناس بتقع فيه هو الاعتماد على السبلمنتيشن بدل الدايت سيستم او النيوتريشن بلان كواليتي. اعتقاد ان السبلمنتيشن او الحاجات اللي ممكن ناخدها زياده ممكن تعوض على ضعف جوده النوم او سوء التغذيه او عدم الالتزام بالتمرين. لازم نسال نفسنا كذا سؤال قبل ما نلجا للسبلمنتيشن. الدايت لوحده كفايه ولا مش كفايه؟ النظام الغذائي بتاعنا كفايه ولا لا؟ هل في عجز او في نقص في الحاجات اللي احنا محتاجينها؟ هل التارجت بتاعنا وصلنا له ولا لا؟ في هدف علمي قوي او في سبب علمي قوي ان احنا ناخد سبلمنتيشن ولا لا؟ لو الاجابه باه فاحنا هنحتاج سبلمنتيشن، لو الاجابه بلا يبقى مش هنحتاج سبلمنتيشن وهنبقى بندفع فلوس على الارض. من منظور الكلينيكال نيوتريشن احنا بنبص اساسي على بالانسد دايت، اديكويت انرجي، اديكويت بروتين، وهايدريشن. المكملات قد تكون مفيدة في بعض الحالات لكنها ليست أساس النظام الغذائي. لو حابب المحتوى ده القناة دي تبقى مخصصة لمناقشة التغذية العلاجية بشكل علمي.